السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قناة المفيد من كتاب تقدم المفيد من كتاب أعظم النصائح للنجاح الشخصي. مؤلف الكتاب بريان لارشر ظهر اهتمامه بمجال التنمية الشخصية حين كان شابا، وعزز اهتمامه هذا عمله بمجموعة شركات مارس كأحد مندوبي المبيعات تحت التدريب فور إتمامه 17 من العمر. قدم لهذا الكتاب المليونير العصامي بوب ستافورد، وقال عن هذا الكتاب: حين قال لي بريان لارشر أنه يعد كتابا عن النجاح الشخصي بهذا الحجم، عجزت عن أن أدرك كيف يمكن تركيز هذا الموضوع الكبير في كتاب صغير كهذا، ولكن ها هي النتيجة تتحدث عن نفسها. الفصل الأول: أسس وأطر النجاح. يذكر الكاتب العظيم ديباك شوبرا 8 نقاط رئيسية تهدر الوقت وتطيح بأي نهج سليم، ومن ثم فلا بد من تجنبها: القلق من المستقبل، التفكير الدائم في الماضي، الندم على أخطاء سابقة، إعادة إحياء أحداث الأمس، توقع ما قد يحدث غدا، التسابق مع الزمن، إطالة التفكير في أن كل شيء محدود بوقت، مقاومة التغيير. إننا بحاجة للبحث عن تحديات، وأن نعمل بأقصى طاقتنا من أجل تحقيق أهدافنا حتى يتسنى لنا معرفة من نكون وما يمكننا أن نحققه، وحينها فقط سوف نكتشف حقيقة أنفسنا. وعن قوة الشخصية يقول بريان لارشر: يقال أن هناك 9 سمات للقوة الشخصية، فحاول جاهدا أن تكون إيجابيا، مقنعا، صبورا، دقيقا، مهذبا، منظما، مستعدا، منضبطا، عمليا. الأسس ال5: يقال أن هناك أسسا 5 للنجاح. أولا، أن تنفصل عن إرث الماضي. ثانيا، أن تتواجد احتياجات الحياة اليومية ببؤرة رؤيتك، وأن تكون قادرا على التركيز على ذاتك الداخلية. ثالثا، أن تعرف من تكون وما الذي تحتاج إلى أن تكون والنجاح الذي تستحقه. رابعا، أن تمتلك صورة ذهنية واضحة ومجملة، أي رؤية واضحة لأهدافك. خامسا، أن تنظر إلى صورتك الذهنية الواضحة والمجملة على الأقل 7 مرات يوميا. 8 نصائح للوصول إلى القمة. النصيحة الأولى: تخير معلميك بحكمة. النصيحة الثانية: اعمل دائما لدى الناجحين. النصيحة الثالثة: كون مجموعة صغيرة من المتميزين حولك. النصيحة الرابعة: استعن بمن يتسمون بالبراعة ليشاركوك العمل. النصيحة الخامسة: ليكن لديك تصور ذهني واضح ومجمل عن أهدافك. النصيحة السادسة: كن على دراية بكل جوانب عملك أو الخدمة التي تقدمها. النصيحة السابعة: ساعد الآخرين على تنمية إنجازاتهم وقدراتهم. النصيحة الثامنة: ابتهج لنجاح هؤلاء الذين ساعدتهم على النجاح. ما الشكل الذي تبدو عليه حياتك اليوم؟ لتلقي نظرة سريعة على الخصائص ال4 للحياة وتسأل نفسك: أولا، الحالة البدنية، هل أنا بحالة بدنية جيدة؟ وإن كانت الإجابة بلا، فما الذي سأفعله في هذا الشأن؟ ثانيا، الحالة الذهنية، هل أتمتع بتوجه ذهني سليم؟ هل لدي رؤية قوية واستباقية للحياة؟ وإن لم يكن الحال كذلك، فما الذي يمكنني فعله من أجل التحسن في هذا الصدد؟ ثالثا، الحالة الاجتماعية، هل أتمتع بشخصية جذابة؟ هل يرغب الآخرون في التواجد معي؟ هل أنا محل ثقة عائلتي وأصدقائي والمحيطين بي؟ هل يمكنني فعل المزيد في هذا الشأن؟ رابعا، الحالة الروحية، ما مدى أمانتي؟ هل أنا شخص يعتمد علي؟ هل لدي قضية أحيا من أجلها؟ هل أتمتع بشخصية أدبية؟ ما الذي أفعله من أجل تعزيز حالتي الروحية؟ الفصل الثاني: الأهداف والأحلام.
قد يكون الشعور بالفشل حافزا يدفعنا إلى التغيير والتحسن. فأفضل طريقة يتغلب بها قائد السيارة على الخوف من القيادة بعد وقوع الحادثة هو أن يضع نفسه أمام عجلة القيادة من جديد. والعديد من الشركات الآن تستعين بمسابقات التنمية الشخصية مثل مسابقة المشي على الأحجار الملتهبة لكي يعينوا الأفراد على التيقن بشكل شخصي من قدرتهم على تحقيق ما قد بدا لهم من قبل مستحيل التحقيق. فمن خلال قبول التحدي فإننا نبدد بداخلنا الخوف من الفشل. تحديد الهدف: حاول أن تنظم أهدافك في شكل مراحل متتالية أو على شكل خطوات تدريجية، وبذلك يمكنك أن تحرز قدرا كبيرا من النجاح من خلال تحقيقك للعديد من الأهداف الصغيرة المتتابعة. إن التخطيط للنجاح يبدأ بتنظيم العقل حتى تدرك الأمور التي ينبغي عليك القيام بها. يلي ذلك التخطيط لكل خطوة في ضوء هدف عظيم ترسمه. فالإخفاق في التخطيط لا يقل سوءا عن التخطيط للإخفاق. من المهم أن تقوم بتقييم نفسك في ضوء الأعمال الإضافية التي تحتاج إلى القيام بها بشكل يومي من أجل تحقيق أهدافك. ويمكننا الاستعداد لتتويج أنفسنا بالنجاح من خلال التدريب على زيادة القوة الإيجابية لشخصيتنا. على سبيل المثال، إذا كنت بصدد الذهاب إلى مقابلة عمل، فمن الضروري أن تؤمن باحتمالية النجاح، وأول ما ينبغي عليك فعله في هذا الشأن أن تتأمل ما تشتمل عليه حياتك الماضية من أحداث وتستدعي ذكرى حدث ناجح، وتذكر كيف كان شعورك وقتها، وقم بترسيخ كل مشاعر السعادة والنجاح بعقلك الحاضر، ولتجعل مشاعر السعادة والطمأنينة تغمرك لمعرفة أن ذكر النجاح الذي حققته في الماضي تعمل من أجلك وتساعدك في تحقيق النجاح في الوقت الحاضر. الفصل الثالث: المقولات والنصوص. كلما تعلمت كلما ازدادت معرفتك، وكلما ازدادت معرفتك ازددت تقدما، وكلما ازددت تقدما ازداد نجاحك. وهذا ما يسميه لارشر بدورة النجاح. ويتحدث هنا عن قانون الجذب، فيقول: لكي تفهم قوانين الجذب بشكل صحيح فمن المهم أن تفهم العالم الذي تعيش فيه والجو المحيط بك. كل ذلك يشكل طاقة الحياة، وإذا نظرنا إلى هذه الطاقة على أنها اهتزازات فمن البديهي أن نرى أن الاهتزازات المماثلة في طبيعتها تتجاذب وتنحاز إلى بعضها البعض، ولكل من الأفكار والمشاعر اهتزازات خاصة في جذب الأفكار والمشاعر المماثلة لها. إن مجموع أفكار الأمس هو ما يشكل حياتنا اليوم، ومجموع أفكارنا اليوم هو ما سيشكل حياتنا غدا. فالحياة ما هي إلا تجسيد لما يبدعه العقل. الفصل الرابع: الزمن والالتزام والذاكرة. من أعظم أسرار النجاح أن تمضي في حياتك كشخص لا يعرف التعب أو الملل إليه سبيلا. تحكم في لحظاتك وسوف تنضبط ساعاتك من تلقاء نفسها، وكن واعيا بكيفية قضاء وقتك، فهو العملة الحقيقية والوحيدة لدينا. وحين يكون قضاؤنا له بحكمة فإنه يصبح مصدر ثراء لنا ولعائلاتنا وأصدقائنا مدى الحياة. وكن محترفا في كل شيء تسعى إلى القيام به، وخذ وقتا تتعلم فيه كيف تكون بارعا في القيام بذلك الأمر. ضع في اعتبارك دائما إنجاز المزيد، وقم دائما بتقديم المزيد، وابذل أقصى ما بوسعك، وسيكون ما تناله عظيما. أما الذاكرة الفعالة فتعد بشكل عام حالة طبيعية لاعتياد الفهم، فلتجعل من خلق الذكريات الجميلة عادة لك، فسوف يعزز ذلك من اتزانك الذهني ويعينك على التخلص من ذكريات الماضي المؤلمة. وبمقدورك أن تعزز من قدرتك على التذكر، وذلك من خلال تذكر الأشياء والأحداث أو بالاستعانة بأحد الطرق التالية. الطريقة الأولى: الكلمات الدلالية.
على سبيل المثال بتأليف عبارة مكونة من كلمات تتذكر من خلالها قائمة مثل قائمة ألوان قوس قزح، وذلك من خلال استخدامك للحرف المميز لكل كلمة، وتحصل على عبارة حرص خزين، وكل حرف من هذه العبارة تذكرك بأحد الألوان. وبهذه الطريقة يتعلم الأطفال في المدارس أحداثا أو وقائع محددة في التاريخ. الطريقة الثانية والفعالة أيضا هي طريقة الصور، لأن استدعاءنا للصور يسبق استدعاءنا للكلمات، فعندما تربط الكلمات المجردة بالصور الدالة عليها كما نفعل هنا في هذا الملخص سيكون التذكر أكثر سهولة. الفصل الخامس: التغلب على الشكوك والمخاوف. حين كنا أطفالا في بداية حياتنا لم نجد آباءنا أو أي من أولياء أمورنا يسمح لنا بالتوقف عن تعلم الأساسيات، وتعلمنا القيام بالعديد من الأشياء من خلال التدريب المتكرر عليها وليس برفض تعلمها، ولكننا حينما كبرنا أصبحنا نجفل أمام شبح أول عقبة تعترض طريقنا قائلين لأنفسنا يستحيل القيام بذلك. ولقد كان تعلم الغالبية العظمى منا المشي واللغة أثناء الطفولة من خلال تكرار القيام بذلك، لذا علينا القيام بأكثر الأمور التي تثير خوفنا، وبالتأكيد سيتبدد أي خوف بداخلنا. وإذا كان المال يشكل إحدى مشاكلك في الحياة فقم بتدوين كل ديونك ومدخراتك تفصيلا، وتعرف على أهدافك المالية، وحدد بعض الأهداف الواضحة والمجملة، وانظر إلى تلك الأهداف على أنها خطوات يمكنك أن تخطوها، وابحث عمن يمكنه مساعدتك على تحقيق هذه الأهداف. ولا تقلق إن وجدت ديونك أكبر بكثير من مدخراتك، فإنك بحاجة لأن تحدد حجم المشكلة أولا قبل التغلب عليها، كما تحتاج لتحديد شكل العدو قبل محاربته. الفصل السادس: نقاط قوة الشخصية. ستجد الأشخاص في العديد من المجالات وخاصة مجال العمل يقولون لك إنه ينبغي عليك أن تتعرف على نقاط ضعفك وأن تعمل على تحسينها، ولكن قد يكون تعرفك على المقابل هو الطريقة الأفضل في الغالب للتركيز على هدف تحقيق النجاح. ومن التمرينات الشائقة التي يمكنك القيام بها أن تسأل أصدقائك عما يرونه في شخصيتك من نقاط قوة، وسيكون لديك فرصة عظيمة لتوجيه نفسك إلى كيفية رؤيتها بشكل أفضل مستقبلا. وتأكد بأن الانضباط الذاتي هو المفتاح الذي يفتح أمامك كل الأبواب المغلقة لتتمكن من تحقيق النجاح، وبدون الانضباط الذاتي تصبح ضحية للظروف. ولذلك تخير مجموعة من الأصدقاء المقربين لك ممن تقدر نصيحتهم ومشورتهم، وشاركهم أهدافك، وقم بتوسيع رؤيتك التي تشترك معهم فيها، وبذلك فإنك تشعل جذوة طموحك من خلال ما يتحقق من نجاح شخصي ونجاح مشترك. وفيما يخص مجموعة النجاح من الأصدقاء والمقربين، عليك أن تتعلم أيضا أنه حين تكون هناك حاجة لتوجيه النقد أو اللوم فتذكر دائما القول المأثور: وجه الثناء قبل النقد، ذلك أن استجابتنا جميعا للثناء تكون أفضل، وكلنا يميل إلى الاستماع لكلمات النقد حين يكون النقد بناء، وخاصة حين يسبقه ثناء حقيقي. ولكي تبلغ النجاح الحقيقي والعظيم فمن الضروري أن تتحلى بتواضع النفس، وعليك أن لا تنبهر كثيرا بأهمية نفسك، وعليك أن تعلي من روحك المعنوية حين تتحدث. هل تقول صباح الخير وأنت تعني ذلك حقا؟ هل عبرت جملتك أطيب التهاني عن صدق مشاعرك؟ ماذا تقصد بسؤالك لشخص ما كيف حالك؟ هل عبر سؤالك حقا عن أنك مهتم؟ فعندما تعبر عما تود التعبير عنه بروح عالية وبحيوية ونشاط وبكل ما لديك من طاقة، سوف تجني الثمار العظيمة لذلك، ألا وهي الدعم. الفصل السابع: العقل والجسد. لكي تدرك كيفية السيطرة على كل من العقل والجسد، ينبغي عليك أولا أن تمنح نفسك لحظة واحدة تدرك فيها كيفية التفاعل بينهما.
حيث يمكنك كل من العقل السليم والجسم السليم أن تتمتع كقائد برحلة آمنة ووصول خال من أي توتر. ومن ثم فمن المهم أن تتوصل إلى طرق بسيطة تمكنك من صيانة المركبة والعناية بها، وإحدى تلك الطرق أن تنشئ شكلا من أشكال الاسترخاء وتتدرب عليه يوميا. وتجدر الإشارة إلى أن معظم الناجحين في حياتهم يخصصون جزءا من نشاطهم اليومي للتمرينات البدنية، وقد تتمثل تلك التمرينات في الجري أو المشي أو السباحة أو ممارسة رياضة من رياضات فنون القتال أو اليوغا أو أي شكل من أشكال التمرينات الرياضية التي تؤدي إلى تحسين الذات. ويجدر بك أن تتعلم كيفية عمل العقل وكيفية توظيفه في هذا الصدد. يتسم كل نصف من نصفي المخ بتأثيرات مختلفة على أسلوب تفكيرنا، فالنصف الأيسر يتسم بالتفكير المنطقي والمتسلسل والعقلاني والتحليلي والموضوعي، أما النصف الأيمن من المخ فيختص بالتفكير العشوائي والإبداعي والذاتي. والغالبية العظمى منا تتبع أسلوبا وحيدا من أساليب التفكير هذه حسب ما يفضله منها، ولكن هناك آخرين ممن يعتمد تفكيرهم على فصي المخ وبمقدورهم توظيف الجانبين، ومن ثم استخدام نمطي التفكير بنفس المقدار. وإحدى طرق تعزيز التفكير الخاص بالفص الأيمن من المخ أن تتخذ حرفة أو هواية أو نشاطا يتطلب توظيف الجانب الأيمن من المخ كالرسم أو الكتابة الإبداعية أو تذوق الفنون بشكل عام. كما أن استخدام كل من العصف الذهني ورسم الخرائط الذهنية وما يشار إليه بالتفكير التشعبي يستخدم الجانب الأيمن من المخ إضافة إلى الجانب الأيسر منه والخاص بالتفكير المنطقي، وبذلك تؤسس أسلوبا متوازنا للتفكير. ولذا فقد يكون من الجدير بك أن تمعن النظر في البرمجة اللغوية العصبية إذا كنت ترغب في الفهم الفعلي لكيفية الاتصال الفعال بالآخرين واستغلال أفكارك اللاواعية وتحويلها إلى سلوكيات فعالة. وقد تكون مؤلفاتها هي أكثر المؤلفات المعرفية التي نشأت منذ الستينيات عن التواصل الإنساني وأهميته. الفصل الثامن: الصحة الشخصية. في عام 1954 صار روجر برانستر أول رجل يعدو لمسافة ميل في أقل من 4 دقائق، محققا بذلك رقما قياسيا جديدا. ولقد قال العديد من قبل أنه من المستحيل القيام بذلك، ومن ثم فلم يقبل على المحاولة سوى القليل. وفي غضون 10 سنوات من إنجاز روجر وصل عدد الذين حققوا مثل رقمه القياسي أو تخطوه نحو 350 عداء. فلماذا؟ حسنا، كانت معرفتهم بإمكانية القيام بذلك هي أحد العوامل المهمة، وقد بثت تلك المعرفة وحدها لدى العديدين قوة الثقة بالنفس للتغلب على مخاوفهم وقهرها. والحقيقة هي أن كل منا لديه القدرة على امتلاك قوة شخصية لا حدود لها، ولكننا نحصر أنفسنا بحدود معينة نتيجة سوء الفهم لعلاقاتنا بالعالم وببعضنا البعض. لهذا تأكد من عنايتك بكل جانب من جوانب صحتك، جسمك وعقلك ولياقتك الذهنية. وإحدى الطرق التي تمكنك من القيام بذلك أن تحدد كل يوم الوقت الذي تستيقظ فيه، بغض النظر عما ينبغي عليك القيام به في هذا اليوم. دعونا نقل على سبيل المثال 6:00 صباحا كوقت مناسب، وهذا سيتيح لك الوقت الكافي للتركيز على أهدافك الخاصة بهذا اليوم. فعليك القيام ببعض التمرينات البدنية لتعيد إلى جسدك السرعة المناسبة، واستعد ذهنيا لتحقيق ما بذهنك من أهداف. وبعد ذلك توجه إلى مكان عملك أيا كان، أو نظم اليوم وفق خططك بحيث يمكنك الحصول على فترات راحة في حالة ما إذا كنت تعمل من المنزل. ولكي نتأكد من قدرتنا على إطلاق ما بداخلنا من طاقات، علينا أيضا الاعتناء بالنظام الغذائي بكل السبل الممكنة. ومن العوامل الأخرى التي تسهم في تحديد مستوى طاقتنا حالتنا الذهنية، أي الطريقة التي نرى بها الحياة وننظر بها إلى أنفسنا.
وهناك العديد من الطرق لتعزيز الثقة بالنفس والصحة البدنية، ولكن ما من شيء يولد النجاح خير من النجاح ذاته. وخلاصة القول في هذا أن النوم المنتظم والاستيقاظ المبكر وبدء اليوم ببعض الأنشطة البدنية وتناول إفطار جيد وأخذ فترات راحة أثناء اليوم، كل ذلك يمكن الفرد من الشعور بأن الإنجاز أمر حقيقي بمقدورنا أن نجعل من حلم النجاح واقعا ملموسا. شكرا للمتابعة. لا تنسى مشاركتنا رأيك في التعليقات واقتراح كتب جديدة لإضافتها إلى القناة.